اعزائي المتابعين، احنا متابعين فيديو جديد، تحدي جديد. تحدينا اليوم تحدي ترند الاندومي، ترند الاندومي بورق العنب. يا سلام يا سلام، صراحة اعزائي المتابعين طبق بشاهي فخامة. طبعا احنا سويناه قبل، بس معلش احكي شغله. تفضل. والله العظيم والله العظيم اجمل لحظات حياتي اللي بصور فيها وبتخيل المشاهدين ورا العدسة. طبعا ما كل المشاهدين عشان اكون منصف، بس اللي بيحبونا بنحبهم. والله العظيم اجمل لحظة بحياتنا. وتاكدوا اعزائي المتابعين دائما حياة ال YouTuber في حياة امام العدسة وحياه خلف العدسة. نعم. صح؟ صح. طيب اليوم راح يكون تحدينا حماسي انا ولولو، تحدي الاندومي ورق العنب. احنا سويناه قبل بس كثير عجبنا فرجعنا سويناه مرة ثانية. وكثير طلبوا منا الصراحة، شوفوا بالتعليقات اندومي ورق عنب، اندومي ورق عنب. احنا اليوم قررنا نسوي مرة ثانية. سبحان الله اجى وقت الاندومي، الناس كانوا يكرهوها، الان صار اندومي وكل شيء. صارت طبق رئيسي بال خلص ما فيش داعي للرز، انا رايي خلص ما عاد يسووا رز. انا شفت شغله، شفت تعليق انه حطوا الاندومي جوا ورق العنب. والله فكرة. خلص المرة الجاية ان شاء الله الدوام يصير مطلع. ايه رح اسويها. طيب مين بلش، انا ولا انت؟ يلا حجرة ورقة مقص. صحيح. حجرة ورقة مقص، حجرة ورقة مقص، حجرة ورقة مقص، حجرة ورقة مقص. Yes. يلا. حلو. كل مرة تفوز فيها قديش بدها؟ فزت. يا سلام، واحدة ولا ثنتين؟ بسم الله، قديش؟ لا بتضلك تاكلي لبابا يفوز. يا سلام يا سلام. اوه مش هي. مين يخلص من الصحن أكثر؟ لا ما بعرف حد. واحد اثنين. لا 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 لا، بلش الجوع يتحرك عندي. بس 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 ثواني لولو، بس ناكل. طعمة روعة والله. بس إذا بس احط لك شوية دبس رمان. الطعمة روعة روعة. فخامة فخامة. العب. بس ثواني ما اكلت فوق، بس اكل. يا سلام الله. يلا خلص انت العب السريع سريع. صح وين؟ ياكلها شو؟ بس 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 بس. لا حبيبي تعشينا اليوم. يعني لازم اكون مجهز الشوكة انا ولا ايش؟ كثير كثير طيبة. بس بس بس. الله الله. Stop. اخي الاندومي بتشهي، طالعة بتشهي. دبس الرمان فخامة. بس انت اكلت هلا. يلا الله. Stop. بس. Stop. دبس الرمان والصوص اللي فيه بس. دبس الرمان والصوص صراحة عاملين اشي مش طبيعي. Stop. بس بكون عبيت حالي. بس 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 بس. الله. اطيب اندومي اكله بحياتي، اقسم بالله روعة فخامة. Stop. بس بس بس. الدور مين هو اصلا؟ دورك تاكل. هو جد؟ Stop. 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 Wow فخامة صراحة، كمية الصوص رهيبة. الله. Stop. stop. الله، الصوص رهيب صراحة مع دبس الرمان، رهيب. نسيت شو بدي اخذ. هدوء. الله. relax. يا سلام. stop. stop. الله. انا شو بدي اخذ؟ نسيت. stop. بس. stop. انت شو عم تاكل؟ والله فزت. انا فزت، انت ضليتك تاكل. طب يلا. لا انا لازم اكل. طب ما اقول انا لازم. بس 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 بس. الله الله. stop. ها بس ام محسن. خلاص فزت انا. ماما شوف والله مين فاز. لا لا ما تاكل. شو انا فزت، هي اخر وحده هي. ولا ما اكل خلاص بس هي. يا سلام يا سلام، صراحة تعادلنا انا ولين. يا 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 هذا تعادل، ما مع انك انت اكلت اكثر مني، بس انت اكلتي وفضيتي هاي سياسة الارض المحروقة. انا خليت شوي شوي عشان هيك، بس الحمد لله صفا بعد ما حكينا اسمها بسرعة الحمد لله بلشت بلشت تساعد بابا بالتحديات. شو عم بيصير؟ تساعدني شوي صغيرة. بصراحة انت اسألني نفس السؤال مش انا. انا ده انت بتسأليني. لا هلا انت قلت صفا ما وصلت تساعدك. بصراحة اعزائي المتابعين، الحكومة شيء ضروري. طيب الحمد لله رب العالمين، اليوم تعادلنا انا ولين، والمرة الجاية ان شاء الله مثل ما عودتكم انا راح افوز، والعقوبة راح تكون حماسية. طبعا طعم فخامة صح؟ حماسية. قصفنا الطعم. يا سلام صراحة اعزائي المتابعين، الصوص اللي فيها رائع. دبس الرمان مع ورق العنب مع الثوم مع البصل، يعني بصراحة عاملين اشي خرافي بصراحة. فخامة. يا ريت في ميزة انه الاكل يوصل لعندكم عشان نشارككم الاطباق الطيبة هاي. يا ريت. بس هي على فكرة مش صعبة يعني، بس ايش، بس بدها شوية ورق دوالي وشوية اندومي، شوية بصل، ثوم، شوية رز، وبدها واحد رايق يظبطها، فهمت علي؟ بدها طولة بال يعني، فهمت علي؟ لو انا اسويها بحطها على الخلاط وخلطها خلطها بسويها، بس ابو عمر ما شاء الله فنانة. طلع كوكتيل. يا سلام يا سلام يا سلام. وهيك بنكون وصلنا نهاية الفيديو، لا تنسوا ال subscribe. معلش شغله لين ما بتتحملني اكل ابدا. لا خلص لانه بدي اكل والله. بس شوف اني بلشت بالاكل ما بعرف بصير بدي تختم الفيديو صح؟ يعني هي الان تتعذب، هي الان تتعذب يعني. يعني بصراحة اعزائي المتابعين الصوت ليش ما عم باكل؟ طيب اختم الفيديو. اعزائي المتابعين ان شاء الله تكونوا انبسطتوا معنا اليوم. اندومي بالورق العنب روعه فخامة، عشاء خفيف ولطيف. نشوفكم ان شاء الله فيديو جديد، تحدي جديد. ما تنسونا بال like وال share وال subscribe. bye. bye.